مرحبا بكم معنا اليوم في قناة البستانة العضوية. اليوم غادي نتكلمو على طريقة باش نحضرو الزريعة تاع البطاطا. كنت نعرفو هذا شهر واحد جنوري، المهم قربنا في الاخر ديالو، دابا في 10 ايام من الاخر ديالو. انا غادي نوجد واحد شويه تاع البطاطا الزراعة تاع البطاطا. غادي ندير الزراعة تاع البطاطا عادية وزراعة تاع البطاطا حلوة حتى هي. هاد هي الوقيته فاش خصني نديرهم. دونك غادي يكون باقي البطاطا باش تغرس في الارض واحد 3 شهور تقريبا، ما بين 3 شهور حتى 4 شهور على حسب المناخ هنايا في هاد المنطقة هادي. في هاد المنطقة اخر فروست، يعني الوقيته الاخرانية فاش تكون فيها الارض مفروزية، تيكون بين الاخر تاع شهر 3 حتى الاخر تاع شهر 5. يعني في اي وقيته في هادو ممكن يكون الاخر تاع الفروست. هاد العام هذا 2021 ممكن يكون الفروست الاخراني في شهر 4 12 فيه تقريبا. تعطي واحد المعلومات تقريبيه. العام الفايت كان واحد المشكله في الفروست، يعني عطاو لاضات الاخراني تاع الفروست وجا من ورا لاضات الاخراني بواحد 20 يوم 20 يوم تاع شهر تقريبا، جا عاوتاني الفروست وقتل كاع النباتات اللي كانوا في الارض. هذا كان عندي في الشيء الاخرى ديالي هومستيد جاردن، يعني البتنجان وشحال والفلفله وما شحال من النبته اللي دخل عليها الفروست وخسرها، حتى من البطاطا. دونك البطاطا باش نقاد الزريعه بوتايتو سيد، انا عوض ما نمشي نشري الزريعه اللي تكون غاليه في معظم الحالات، ما كنشري الزريعه البطاطا اللي بغيت عاديه نتاع الطياب من السطور من السوبر مارشي. اي بطاطا بغيت، يعني تنشوف البطاطا اللي بغيت تنمشي تنشريها. المهم هو تيقول لك تكون اورغانيك، ماشي بالضبط تكون اورغانيك. انا ديجا جربتها ماشي بالضبط تكون اورغانيك. هادي بطاطا عاديه، نشوفو هنايا البطاطا الا بقاتي واحد المده وتعرضات للضوء تبدا دير النباتة. الا شفنا هنايا البواسم اللي تخرج النباتة بدات تخرجها باقيه صغيره. دونك عوض ما نمشي نشري الباك تاع هذا تاع البطاطا، زريعة البطاطا غادي تقام تقريبا هذا فيه 8 الباوند تقريبا 3 كيلو ونص في هاد الموين، 3 كيلو 4 كيلو الا ربع. دابا نشريوها تاع زريعة البطاطا غادي تقام عندنا بواحد 30 40 دولار 8 الباوند. في المقابل تنمشي تنشري بطاطا عاديه من السطور لانه ما مسمينوش عليها زريعه، تقام عليها الباقي هذا فيه 8 الباوند 5 دولار 4 دولار. دونك كما شفتو هي بدات تدرس النباتة صافي. انا غادي ندير ليها، غادي نسطوريها في كرتونه عاديه وغادي نستفع فيها ونخليها حتى الوقيته اللي بغي نخدم بها. تقريبا كلها هما دايرين النباتات، ماشي غير هاد البطاطا، غادي ندير بطاطا اخرى حتى هي حمراء والنوع اللي بغيت كاملين. دونك كامل هما فيهم النباتات. ممكن ان بطاطا وحده تقسمها على جوج ولا على ثلاثه ولا على حسب شحال ما بغيتي. انا ما تنقسمهاش، نخليها كامله، اصلا تنشريها رخيصه كما شفتي. المقابل تاعنا بطاطا رخيصه على الزريعه، على انك تمشي تشري الزريعه. كاع هاد البلايص هادو فيهم النباتات تيطلعو. عامر كامل. واش غادي ندير؟ نجيب واحد الخايط، ممكن ندير كارطون ولا خايط. انا هذه الطريقه اللي تنبغي، ممكن ديرها بلا الطريقه هادي و عيد كارطون عادي كنفرشو على هادو. كنعاود ثاني نزيد واحد الفرش اخر. ولا اللي يبقى
صافي هكا الزريعه تاع البطاطا موجوده عندك. الوقيته اللي غادي تبغيها يعني تخليها واحد 2 سيمانات تكفي. تخليها في واحد الانفايرمنت اللي تكون دافيه شي شويه باش تبدا تحس ياك بحال بدا الربيع. البطاطا الحلوه ما غاش ندير بزاف، البطاطا حلوه والطريقه تاعها مختلفه. داك الفيديو ديالها السنه الفايته المراحل تقريبا كاملين. هاد العام جبت زريعه وحده تاع البطاطا حلوه. ما عرفتش بالضبط واش غادي نقادها اليوم ولا لا. الا بقى لي الوقت غادي نقادها حتى هي اليوم. هي باقي الحال شي شويه. هي غادي نقسمها على جوج وغادي نحطها في الماء وغادي نخليها باش دير دوك النباتات ولا تطلعهم. دوك النباتات من تطلعهم تنحيدهم وتنديرهم عاوتاني في الماء، تنقطعهم منها تنديرهم في الماء. غادي ناخذ واحد الفيديو من الشين الاخرى وغادي نترجمو ونحطو لكم هنايا في الشين هاجي باش تشوفوه. المهم وهادوك النباتات من تيبداو تيديرو الجذوره تنعاوتاني نحيدهم ونديرهم في التراب. ممكن ديرهم ديريكت في التراب في الارض البلاصه اللي بدورتهم فيها. انا تنديرهم في التراب تنخليهم حتى عاوتاني يديرو الجذوره على ما توصلوا الوقيته تاع الغريس وتنوجد لهم الارض اللي بنغرسها فيها. هاديك الساعه تنقلها للارض. المهم تتكون عندها واحد المده من هاد المرحله هادي تتكون في الارض ممكن تكون من شهرين حتى 3 شهور. داكشي علاش انا باقي عندي الحال يعني باقي عندي 4 شهور ولا هاديك الساعه نديرها في الارض. من بين 3 شهور حتى 5 شهور هاديك الساعه نديرها في الارض. دونك غادي تبقى هنايا في الميكا تنفكر ليها واش غادي نديرها اليوم ولا من بعد. دونك هاجي صافي غادي نخليها تجي بطاطا حلوه هنايا نماركيو عليها. دونك اليوم 24 شهر واحد. اول لاضات ديالها امتى قادتينها امتى غادي نغرسوها غادي نعطيو ديك الساعه نشوفو بهاد لاضات هادي شحال الوقت بقات. اوكي هادي صافي غادي نحط هادو هما لي بلانت الصغار اللي بغينا نديرو قياس تاع الدار. تيدار فيهم الورد تيدار فيهم ممكن دير فيهم قزبور مدنوس حطهم في الشرجم يعني في القياس تاع العرض الشرجم وصغار ماشي شي حاجه. هادو من دولار ستور بدولار الواحد. دونك اش غادي نديرو فيهم غادي نجيبو تراب تاع دولار ستور نيت. قبل غادي نحاولو نعمرو فيهم هاد التراب اللي كان ديجا عندنا خدام. ديريكت من الفوق غادي نديرو سيدين صافي ميكستر هو اللي غادي نديرو فيه السريعه ماشي في هاد التراب هذا. فتحت نحاول ريسايكلي اي تراب عندي ولا اي حاجه بغيت نحيدها تنديرها في هاد القشور التحتانيه. باقي عندي شي تراب هنايا قديم الا باقي واحد شويه حتى هو نديرو. هذا بوتين ميكس حتى هو هذا من العام الفايت. حتى هو ماشي في الكاليتي تاع البوتين ميكس. اوكي خلطنا مع هذا واحد شو باقي عندي من السنه اللي فاتت حتى هو نزيدو فيهم. دابا غادي نحلو خمسه اخرى هذا التراب. ولا ما بقى عندي حتى شي حاجه بغيت نريسايكليها هنا ما بقى والو. غادي نحلو خمسه جديده. هذا الى تاع دولار ستور حتى هو يعني مرمل بزاف ما فيه شي امينمنت ولا ماشي مواد مواد ديال النباتات بزاف. دونك غادي نديرو تيبقى واحد الانش على ديك الساعه غادي نديرو التراب اللي مزيان.
تقريبا مزيان، القياس مزيان. وود شيبس، هذا خشب مطحون. الخشب تيكون فيه الكربون بزاف، الوود شيبس تيكون فيه الكربون، تيخصو بزاف تاع النيتروجين باش يتحلل دغيا. اذا كان عندك التراب عامر بالوود شيبس يعني بيخصك بزاف النيتروجين. دونك السرعه غادي نغرسو في هادو، كل ما نوصلو للسرعه باقي غادي نزيدو هاديك واش اخرى تاع التراب وهاديك واش هي صغيره اللي بنا نغرسو فيها سيد ستارت ميكستر. دونك هادو كاين القزبور اللي هو سيلانترو، هادو اورغانيك، هادو مصفر من والمارت نتاع 2021. كاين مادنوس هذا الفريزي، داك اللي تيكون فريزي او تيتسمى ايطاليان فريزي ولا. كاين الاخر اللي دارك الوراق عاديين تاع المادنوس. هذا البيزل البازيليك الحباق، هذا داك اللي ورقته رقيقه بزاف. كاين اللي ورقته عريضه تيتسمى جينوفا. هذا الكريك مينياتور تيتسمى كريك مينياتور بيزل. هذا الكريك جينوفا بيزل، داك الرومي تتكون ورقته عريضه بزاف. وكاين السويت الحلو، هذا حتى هو حباق الحلو. دونك الحباق غادي نديرو شوي منهم 3. مادنوس غادي نديروه على 2. القزبور عندي هذا اللي شريت دابا، وعندي واحد اخر مكونجلي، واحد الزرعه مكونجليه تاع تقريبا 2-3 سنين جات من المغرب. دونك شينا كمل هذا قبل ما تنديرو حتى شي زريعه ولا نديرو حتى شي حاجه في التراب. خصنا نفزقو هادشي مزيان، نفزقو هاد التراب مزيان يفزق. نعطيوه الماء نعمل بومبا هنايا، غنديرو سبراي. اورايت، هادشي دابا خصو يشرب الماء ديالو. هو باقي غادي يخصو الماء ولكن مغاديش نزيدو ليه دروك. بسم الله، غادي نبداو بالمادنوس. المادنوس غادي نقسموه على 2. باش نديرو المادنوس نديروه في هاد الخضره. السلام واش نغرقوها دابا، غادي نرشوها من الفوق ونخليوها هي تخدم ولا مع الماء. هادي قزبور، هادي غادي نديروها على الحبه، غادي تقسم على 3 كيري. هما تيقولك خاصك تغرق السيل وداكشي، انا مابغاش نغرقو حيت ماشي في الانفايرمنت تاع الزنقه بزاف. يعني ما كاينش في الجردة على برا اللي كاينين الطيور غادي ياكلوا ليا السيد ولا شي حاجه. دونك ماشي مشكل. هادي سريعه هاد المادنوس. دونك مطريتوش مابغاش نديرو بزاف. هذا الايطاليان دارك جرين، دونك فريزي.
هذا المدنوس العادي اللي تنعرفو كاملين في الجورنال، تا هو اورغانيك. الباكيت هذا السرعة تدير 2.17، $2.17، وفيها 1 الغرام. على بالك 1 غرام، ها هو من تحت الثمن، صغير هو في القنت. غرام تاع السرعة ب400، قول ب500 درهم مغربية، 25 درهم مغربية. هذه هي السرعة تاعتو. السلام وراه صافي ما فيهاش. دونك بارك علينا. حنا باقي غادي نديرها في لي بون اخرين باش نقلوها للارض. هاد البلاصة هادي غادي تكون تاع المدنوس عادي، يكون كتير واحد شوية ولا يكون قليل بزاف عاوتاني. باش غادي نديروهم نبرسيوهم بالماء واحد شوية، غادي هما يبقى عليهم شوية تاع التراب، يعني ماشي بزاف، غير واحد شوية، واحد مليمتر تاع التراب ولا شي حاجة بحال ما هكا تاع التراب، باش ما كانوا طالعين عندي هنايا بزاف مزيان. في نفس الوقت تتيقن بان الماء كله ما خيس، وانت الزريعة كاملة خيس على الماء باش تجرمينا دغيا. دونك تخلطو الخلاط. هنا قلنا قزبور، معرفتش اللي كاين تم. غادي نديرو الحباق هو الاول، نحطو طالع للفوق، وكاملهم اورغانيك هاد الزريعة هادي. الزريعة تاع الحباق تتكون رقم من الزريعة تاع المدنوس. الحلاوة حتى هي فيها تقريبا 300 ملغ $2.17. شتي الزريعة تاعتو كي دايرة رقيقة كحلة. أنا عرفتها كنا تنجمعو الزريعة تاعتو فاش كنت في المغرب من الحباق، كان تيكبر عندنا في الدار. المهم هذا هو رقيق بزاف، وغادي نديروه في الجنب هنايا. القزبور كنظن هو اسرع واحد باش يتجرمينا. الزريعة تاعتو كبيرة على المدنوس، واخا هما بحال بعضياتهم، انما الزريعة تاع القزبور تتكون كبيرة، تكون كويرات. فيه 2.1 بجوج 17 تا هو. هادي هي الزريعة تاع القزبور. انا ما درتش تماك 100%، ديجا مجرب القزبور وعرفتو كيدير. دونك غادي نرشو من الفوق بحال ما هكا، غادي نزيد شويه الزريعة. alright، نحاول نحوج واحد الجنة حتى كبيرة تتبان، ولا البلايص اللي ما فيهمش. alright، الشيء هذا ضان. نلقى مرحلة أخرى. هذا ما محتاجش باقي بزاف تاع ضوء الشمس،
غادي نديرو، غادي نحيدوه من هنايا. هذا ممكن يخرج على برا ماشي مشكله دابا فيه، يعني هو غادي يصبر البرد. وهادو غادي ندخلوهم من هنايا، عندنا معدنوس والقزبور والحباق. وكنديرو هادو باش نعلمو كل واحد فيهم، كنكتبو فيهم داكشي بغينا نكتبو العش اللي كاين والولادات. حتى انا محتاجش نكتب في هادو حيت عرفتهم كل واحد اش اللي فيه، وفي حالة كاع تلف عليا اش اللي فيه غادي نرجع للفيديو غادي يبان لي اش اللي درت فيه وفين البلاصة درتها. هذا بالنسبة للمحرق اللي غادي نغرسو اليوم. بالنسبة لداكشي اللي قلت لكم غادي نوري عليكم، فإن هادو من بعد سيمانة وحدة داكشي اللي غرسنا داك النهار في كاردبورد. هو هذا الجدار كي تيخرج من التحت، هذا رقوق. الجدار تيخرج من التحت تيبدا تيسرح تيقلب على الماء، دونك هادي بتغرس.
الحاجات ديك اللي باقي ما تفتحاتش مزيان ما عليناش. الجدر ديالها صحيح من التحت كيف خارجه الفول. الفول كاملهم درت فيهم تاعي وحده وحده، الفول والخوخ درت فيهم وحده وحده، وكاملهم جيرمينيشن 100%. يعني هاد الطريقه هادي ولا ميثود 100% كلها هما كاع الزريعه اللي درت كلها جيرمينيت 100%. هادشي اللي كاين دابا. ما تنساوش الاشتراك في القناه الا بقيتو تفرجوا حتى دابا، ان شاء الله غادي يكون جديد عما قريب. شكرا وشكرا على المشاهده.